اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من قناه كويزين فرح جي اش. نتمنى تشوفوا هذا الفيديو وانتم في صحه جيده. الاقتراح ديال اليوم غنقترح عليكم واحد الكيش بالعجين المكسر. كيجي رائع جدا، سهل بزاف في التحضير، وواحد الحشوه اللي كتجي لذيذه بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله، نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. كيف ما كتشوفوا معايا جبت اناء، درت فيه 2 كيسان ديال الدقيق عامرين مزيان، الدقيق الابيض. درت واحد شويه ديال الملحه، واحد المعلقه صغيره ديال الملحه انا كنوريكم بصبعي. درت واحد نص شاصيه ديال الخميره ديال الحلويات، شي 3 غرام هكا، وبيضه، شويه ديال الماء، واحد 2 معالق ديال الماء، 100 غرام ديال الزبده، واحد 2 معالق ديال زيت المائده. غندير هنايا زيت المائده واحد 2 معالق، انا بلا ما نعبر كنعرف يعني ميزاني. وغادي نزيد المكونات الاخرى والماء حتى نشوف. قلت لكم دابا غادي نزيد هاد 100 غرام ديال الزبده، وغادي نبقاو بحال هكا ندخلوها في الطحين شويه بشويه. ما غنرملوش الطحين، لان هذا ماشي العجين المرمل، يعني غادي نهرسو، يعني هذا العجين المكسر، يعني غادي يكون عجين مهرس. المهم نبقاو بحال هكا حتى غتبان لكم الزبده دخلات هكا شويه في الطحين. بغيتو هنايا تنسموا بالبودره ديال الثوم، بالبودره ديال البصله، المهم باش ما يعجبكم نتوما. دابا انا غادي ندخل هنايا هانتوما، يعني انا قلت لكم راه ماشي العجين المرمل، هذا العجين المرمل كتكون مرمله، ولكن هذا العجين غادي نخدموا العجين المكسر. هذا الكيش هذا كيجي زوين بزاف، تقدروا تعتمدوه في رمضان ودغيا كيوجد، زعما ماشي شي حاجه. صافي بعد ما دخلت دابا الزبده في الطحين هانتوما كيبان لكم بحال هكا، يعني راه ما عجنت حتى شي حاجه. دابا غادي نزيد هاد البيضه هادي، وغادي نشوف واش نزيد الماء ولا صافي بركه. هي بيضه كافياني. نزيد بيضه، وغادي نشوف واش هاد البيضه غتجمع ليا هاد العجين يعني كافيه، ولا غادي نزيد على الحجم ديال البيض، ولا غنزيد شويه ديال الماء، شي 3 د المعالق هكا د الماء، يعني راه ماشي بزاف. دابا راه ما خصكمش تعجنوها، ما تعجنوهاش، غير بحال هكا غير بصبعكم كتجمعوها وصافي. صافي كنبقى نجمع فيها بحال هكا. ها هي، يعني راه ما دلكتها ما والو، يعني غير تجمعوها. هذا هو العجين المكسر، يعني كيكون بحال هكا هانتوما. صافي دابا غادي ندير لها يعني واحد الميكا ولا السلوفان وغنديرها في الثلاجه نص ساعه، يعني نص ساعه في الثلاجه. الا كنتم مزروبين بها غديروها في الكونجيلاتور واحد 15 دقيقه ولا 10 دقائق في الكونجيلاتور. دابا انا غادي نديرها في الثلاجه من تحت واحد نص ساعه ونتلاقاو. نسيت، بغيت نقول لكم راه ما زدت لا ما لا والو، غير داك البيضه جمعات ليا العجين، يعني راه ما زدت لا ما لا حتى شي حاجه، ولكن نتوما على حسب الدقيق تقدروا تزيدوا داك 3 المعالق د الماء. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا دزت ملي درت هذيك في الثلاجه، داك العجينه في الثلاجه، دابا درت الحشوه انا غنقترح عليكم هذه وانتم ديروا اللي عجبكم. درت انايا بصله كبيره هكا شلطتها، وغادي ندير عليها شويه ديال الملحه والابزار، ودرت واحد شويه ديال الزيت فين كنشحرها. غندير عليها دابا شويه ديال الملحه، ندير شويه ديال الابزار، صافي. وغادي نزيد واحد الكميه ديال الصدر ديال الدجاج مقطعه هكا مربعات، صافي. وغادي نخلي هاد الدجاج هذا شويه يدخلوا الطياب، ونزيدوا الاضافه الاخرى. هانتوما كتشوفوا الدجاج دابا دخلوا الطياب. دابا غادي نزيد واحد شويه ديال العطريه ديال الدجاج،
واحد شويه هكا. وغادي نزيد شامبينيون معلب، الا عندكم طري مزيان، بصح انا عندي غير معلب ولكن حتى هو كيجي بنين. يعني هاد الحشوه هادي اقترحتها وصافي عليكم، يعني نتوما اللي بغيتو ديروا، تقدروا ديروا الطون، تقدروا ديروا الكفته، تقدروا اللي عجبكم. صافي دابا غادي نخلي هذا الدجاج يزيد الطياب ديالو مع هذا الفطر المعلب شامبينيون. هانتوما بعد ما جبدتها من الثلاجه كتكون بحال هكا، المهم شويه شاده راسها. دابا راني رشيت طاوله العمل هكا بشويه ديال الدقيق. دابا صافي غنسرحها هكا، وانا كنساعد بشويه الدقيق. نسرحها مزيان. دابا منين دخلتها للثلاجه بحال داك الزبده شدت راسها شويه، ولكن راه كتجي زوينه بزاف، كتجي فتيه ولكن في نفس الوقت مقرمشه. صافي انا غادي نستمر تنسرحها مزيان على حسب المول اللي عندكم. انا عندي المول شويه ما كبيرش وما صغيرش. هانتوما بعد ما سرحتها كتجي بحال هكا، يعني ما رقيقاش بزاف ولكن ما كتبقاش غليظه. صافي دابا غادي نجيب هذا المول هذا راه المهم راه معروف في السوق ديال الكيش. هذا عندي مويه، ماشي صغير وماشي كبير، المهم شويه. صافي غادي ندير فيه هذه العجينه. بطبيعه الحال ما غندهنوه ما والو لان العجينه فيها الزبده. صافي غندير بحال هكا وغادي نلبس المول بهاد العجينه هذه هكا بحال هكا. غادي نضغط مزيان هنايا في هاد الجوانب هادو. المهم العجينه تكون بارده، هذا هو المهم. والزبده قبيله نسيت ما قلت لكمش، الزبده اللي غديروا فيها حتى هي تكون بارده، يعني تخرجوها من الثلاجه بارده باش هكا كينجح معكم العجين المكسر. صافي غادي نقطع داكشي اللي شايط عندي. غادي نديرو في واحد ميني كيش داك المولات الصغيورين. ما غاديش نرمي هذا الزائد هذا، ما غنرميهش. نتوما بعد ما سرحتو في المول كيجي بحال هكا، كتضغطو مزيان من هاد الجوانب كيف ما قلت لكم. ودرت واحد جوج صغيورين ميني كيش ها هما، يعني شاط ليا العجينه ما رميتهاش درتها هنايا. دابا صافي غادي نعمر بداك الحشوه اللي درنا ديال الدجاج والبصيله والشامبينيون، وغادي نصاوبو مع بعضنا الخلطه اللي غادي نديروها فوق الحشوه. غادي نضيفو هاد الحشوه. انا راني ما تقبت العجينه ما حتى شي حاجه، كنتو غطيبوها بوحديتها وعاد ديروا الحشوه تقبوها يعني بالفوشيط، ولكن انا غادي ندير كلشي في خطره واحده. يعني هذا الكيش هذا ساهل بالنسبه للناس اللي مزروبين، يعني كيبغيو يصاوبوا شي حاجه للعشاء خفيفه ظريفه. يعني غادي نطيبوا هكا العجينه وكلشي مع بحال هكا. نسرح هكا الحشوه. دابا الخلطه اللي غنديروا فوق الكيش عندنا هنايا جوج ديال البيضات، عندي هنايا نص خماره ديال الحلوى، نص درناه في العجينه والنص الاخر غادي نديروه هنايا. غادي نزيد ملح والابزار، ندير شويه ديال الملح، شي راس المعلقه صغيره هكا د الملح نزيدو شويه. غندير شويه ديال الابزار، غير شويه بحال هكا راس المعلقه وصافي.
غادي نزيد واحد معلقه كبيره ديال النشا، يعني 2 معالق صغار ولا معلقه كبيره ديال النشا مايزينا هذه. غادي نزيد واحد الكاس ديال الكريمه ديال الطبخ، كاس ديال العنبه، وغادي نزيد اخر حاجه هي واحد الحفينه هكا ديال الجبن، يا اما الموتزاريلا ولا الجبن الاحمر. انا هنا درت موتزاريلا صافي. وغادي نخلط كل شيء وغادي نديرو فوق داك الحشوه. صافي بعد ما خلطنا داك الخليط ديال البيض والنشا. المهم الا ما عندكمش الكريمه ديال الطبخ غادي ديروا علبه ديال دانون مسوس، ولكن غير الكريمه ديال الطبخ كتجي بنينه بزاف على دانون. صافي غادي نوزعها في الكيش كامل. صافي بعد ما وزعتها غنزيد شويه ديال الجبن من الفوق باش كيعطينا تعليكه زوينه. الفران راني شعلته قبيله يسخن. غطيبوا الكيش غير من التحت تحسوا به حمار، وغتشعلوا عليه من الفوق. درجه ديال الحراره على 170 درجه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيس بعد ما خرجناه من الفران. راه باقي سخون، يعني كيتحيد من المول بكل سهوله. كتشعلوا عليه من التحت حتى كيحمر، كياخذ هذا اللون الذهبي، وكتشعلوا عليه من الفوق. كيدير تقريبا شي 30 دقيقه هكا. عرفتي كيجي زوين بزاف. كتجي لي بات هشيشه وفي نفس الوقت مقرمله. غنقطع معكم واحد الطرف كيف ما عودتكم دائما. هانتوما شوفوا الشكل ديالو كيجي محمر من التحت، كيجي زوين بزاف. كنتمنى انكم تجربوه. ما تنساونيش باللايك والبارطاج، وشكرا على المشاهده.